تحية طيبة لمتابعي قناة بذرة. هذه أصدقائي أوراق أخذتها من نبات جلد النمر أو السونسيفيرا، وسأريكم اليوم طريقتان سهلتان سريعتان لإكثار نبات جلد النمر. قبل ذلك نذكر بأن نبات جلد النمر من أجمل النباتات المنزلية، وأنصحكم بشرائها من المشتل وتزيين بيوتكم بها. إذن إكثار النبات يكون بأخذ ورقة منه، قطعتها ل3 أجزاء كما تشاهدون، وهذا الصنف فقط صنف واحد من بين عدة أصناف لنبات جلد النمر. عند القطع لابد أن نحافظ على اتجاه هذه العقل، لأن زراعتها مقلوبة لن تنجح طبعا. طول العقل تقريبا 10 حتى 15 سنتيمتر. عزيزي المشاهد، وكي تنجح عملية الإكثار الموعد المناسب هو الأشهر المعتدلة الحرارة، طبعا حسب جو البلد الذي تقيم فيه. بعد التقطيع لابد من تجفيفها ليومان أو أكثر في مكان مظلل. بعد ذلك نزرعها، وهذا أصدقائي بهدف تجنب تعفن الخلفة. الطريقة الأولى الإكثار بواسطة الماء. في وعاء زجاجي نملأه بماء مفلتر خالي من الإضافات الكيميائية. نضع الجزء السفلي من الخلفات في الماء بحيث نترك ربوعها في الماء. نترك هذا الوعاء الزجاجي في مكان دافئ ومعرض لضوء الشمس غير المباشر. بعد شهران ستتكون الجذور كما تشاهدون، حينها نزرعها في التربة. الطريقة الثانية الإكثار مباشرة في التربة. بنفس الطريقة نترك الخلفات يومان أو 3 بعد القطع، وأهم شيء هو التربة، لابد أن تكون خفيفة، ونتجنب استعمال التربة الطينية في إكثار أي نبات كيفما كان. هرمون التجدير أيضا مهم، وإذا لم يتوفر لديك هرمون تجدير كيميائي فالحل بسيط. يمكنك استعمال عسل وقرفة أو خل التفاح أو فقط أسبرين. عموما لمعرفة الطريقة أدعوك للضغط على الرابط الذي يظهر الآن أعلى الشاشة، كما سأترك لكم الرابط في صندوق الوصف. نغمس أسفل الخلفة في الهرمون بهذه الطريقة. بعدها نغرس الثلث السفلي في الخلفة أو من الخلفة في التربة. للتذكير متابعينا الكرام، فنبات جلد النمر نبات سام للحيوان الأليفة وكذلك للإنسان، ويسبب ابتلاعه تهيج المعدة وتقرح الفم والقيء. أعرف أن أي إنسان طبعا لن يأكل من هذا النبات، لكن الأطفال الصغار والحيوانات الأليفة يمكن أن تفعل ذلك، فجزاكم الله خيرا. انتبهوا لأطفالكم إذا كان هذا النبات في بيوتكم. ولا بد أصدقائي أنكم لاحظتم أني لم أسقي التربة، وفقط أرشها بالبخاخ رشات خفيفة، وهذا طبعا لأن السونسيفيرا نبات عصاري وأوراقه مليئة بالماء، لذلك لا تبالغ في الري حتى نتجنب التعفنات. ضع الوعاء في مكان دافئ، إضاءته قوية بدون التعريض لشمس مباشرة، ليبدأ الإنبات بالطريقة التي تشاهدون. ستخرج بجانب الخلفة خلفات صغيرة، هنا واحدة وهنا الثانية، لتعطينا فيما بعد نبات كبير وبدون الحاجة لشراء نبات من المشتل. إذن سواء أكثرت في الماء أو في التربة مباشرة فالنتيجة واحدة. في نظرك ما هي أسهل طريقة؟ في الماء أي رقم 1 أم في التربة أي رقم 2؟ إذن اكتب في تعليق 1 أم 2 أي الطريقة التي أعجبتك، ومن فضلك ادعمنا بوضع إعجاب للحلقة. أخوكم توفيق يتمنى لكم الصحة وطول العمر. إلى اللقاء.